صباح الخير عليكم، كنتمنى تكونوا صبحتوا مزيان. اليوم جيت نبارطاجي مع لي مامون لو تيرلي الكتريك. كيف ما كتعرفوا لو تيرلي مهم بزاف بالنسبه لا مامون اللي كتبغي تخرج دير دي كورس رابيد، ولا كتبغي تمشي للخدمه، ولا في الليل ما كتبغيش ترضعي وكتبغي تعطي لو بيبرون ديالك. لو تيرلي كتنفعك بزاف. وكيف ما كنعرفوا لو بري ديال تيرلي شويه طالع، كنلقاو 1800 درهم 2000 درهم. ولو تيرلي مانويل اللي هو شويه رخيص كيعذب بزاف. ما اون فوا كتبقاي تيري بداك التيرلي، هاد الصبع هذا حيت هو اللي كتيري به كياكل الدق مزيان وكتعذبي. دوكو ملي كتعذبي بزاف كتقولي انا بناقص عليا من هاد التيرلي. الوغ قلبت في لو مارشي ماروكان، لقيت واحد لو تيرلي رخيص و افيكاس مزيان، رابور كاليتي بري مزيان. اولا انا ما كنديروش الاشهار، هذا غير حيت جربته وصدق ليا مزيان والثمن ديالو فريمون مناسب. الوغ سميتو سامبيوز، الثمن ديالو 780 درهم. il est bien صراحه. الوغ نوريكم دابا طريقه الاستعمال ديالو. لو بيبرون هذا اللي كيلصق في لو بيبرون باش كيتيري الحليب، مي افون ما تلصقيه كاينه واحد لا بيس، هذه هي اللي كتخرج الحليب، كتلصقيها هنايا. كاينه هاد لا بيس عاوتاني كتلصقيها هنايا وكتسدي. فوالا كاينه هذه هي باش كتسد البيبرون، مي قبل ما تلصقيها الا ما درتيش هادشي كامل ما غيتيريش الحليب. كاينه واحد لا بيس صغيره، ها هي صغيره، كنلصقوها هنايا مزيان كومسا، عاد كنسدو. ملي تسدي حاولي هاد التقيبه اللي هنايا تجي العكس ديال هادي. فوالا انسويت كاينه هادي باش كنتيريو الحليب، وكاينه واحد الجليده كنلصقوا الجليده فيها هي الاولى، لصقيها مزيان. فوالا كنلصقوها بحال هكا مزيان، وعاد فوالا ها هو لو تيري راكب. كنديروا لو تيو وكنلصقوه في هادي ديال الفوق، كنلصقوه من جهه والجهه الاخرى البريز. الوغ فوالا هاي كتاسبيري في الاول باش ما تجرحيش لو سان ديالك. كتبدا غير بان ماساج، فوالا غير بشويه كدير لك واحد لو ماساج، وهي اوتوماتيكمون كدوز للثانيه. الا بغيتي تبدليها راه كتبدليها من هذا لو بوطون هكا، كتبدا تيري لو نيفو اللي بغيتي. انا كنت كندير لو نيفو 3 حتى ل 4 باش ما كنجرحش. الوغ فوالا. وكيف ما كتعرفوا لو لي ماتيرنيل الحليب ديال الام كيبقى 4 سوايع على برا، ما كيوقع عليه حتى شي حاجه. والا بغيتي ديريه في الثلاجه كيبقى حتى 48 اور ما تيوقع له والو. الوغ دابا حنا سالينا تيريتي الحليب وما غاديش تعطيه، غتعطيه ديك الساعه. لا غتعطيه ديك الساعه راه غتركبي الراس ديال البيبرون بيان سور. الا ما غتعطيهش ديك الساعه، ها هي كاينه واحد لا فيرميتور باش كتسديها هكا هي. الا كنتي جالسه وبغيتي تيري الحليب، هذه كتحط فيه وكديري تيغلي وكتبقاي جالسه وهي كتيري الحليب، كتبقى واقفه. هاد لا بيس هذه باش كنسدوها باش تبقى نقيقيه مزيانه كتسديها. وكاينه واحد لا بيس وحده اخرى، ها هي هذه ادابتاتور دو فلاكون. هذه مثلا عمرتي هاد لو بيبرون احمر كامل وبغيتي تيري فشي بيبرون واحده اخرى، ما عليك الا كديري هاد لادابتاتور هنايا كتركبيه في التيغلي. فوالا وكتجيبي اي بيبرون كيلصق لك فيها. مثلا انا عندي هاد لو بيبرون، ها هو فوالا ها هو كيلصق فيها. تخلي البيبي ديالك يرضع بهاد لو بيبرون اللي ديجا عمرتيه وتعمري له بيبرون واحده اخرى. وشنو كاين عاوتاني كاين ان تويو واحد اخر،
هذا الا وسختي هذا ولا تخسر لك راه كاين واحد اخر وكيعطوك معاها واحد الراس ديال لو تويو واحد اخر. ها هو هذا الراس هذا، وكيعطوك معاها جوج ليدات. هاد جوج ليدات هما اللي كيركبوا هنايا في هادشي. هاد الجليده هذه اللي كتخرج الحليب كيعطوك معاها جوج ليدات. سي بون هادشي اللي كاين، وكنتمنى تكونوا استفدتوا معايا وعرفتوا كيفاش تصايبوا التيغلي ديالكم. كيف ما قلت لكم لو تيغلي سامبيوز كيدير 780 درهم. ميرسي بوكو، على بروشين ان شاء الله.